ها انتم شوفوا المقارونيه، اخر ما كاين في المقارونيه. شوف شوف هاد الناس شنو تيبيعوا للمواطن. شوف ها انت، ما كاين لا مراقبة لا والو. هذا محل supermarché، يعني خاص السلعة تكون عنده نقية، هي هذيك مريقله. شوف دابا هادي مقارونيه، ها اللي غامله، ها اللي مسوديه، ها اللي périmée، ها اللي طايحة، ما نعرف شنو هاد الحموريه هادي. المهم هادشي لي اودي ما شاء الله. صافي، شوف دابا هادي زعما الانسان اللي ما ردلهاش البال ودارها طيب وكلاها زعما راه نيت بومزوي direct، بومزوي direct، نيت القولون العصبي مباشرة. ويقول لك لا واه القولون العصبي ناتج عن الاكل الغير الصحي. اودي ماشي الاكل الغير الصحي، راه الماكلة كاين شي وحدين تياكلوها الماكلة موسخه، مولفين بالماكله ديال الزناقي والماكله ديال برا، وما تيراقبوش الماكلة ديالهم وما تيراقبوش داكشي تيجيبوه من برا، وتيبقى يضرب عطية يضرب عطية حتى تيجي القولون الصحي. تيقول لك لا واه الماكلة جات من الاكل والعناصر الغذائية. لا سيدي، ما جاش من العناصر الغذائية، جات منك انت، حتى هو اللي السبب. بحال دابا هادي ما تردش البال، ورانيش نقولوا العصبي وشي امراض فتاكة وحده اخرى، الله اعلم. الله يدير الخير وصافي. ايوا ما شاء الله، ايوا سلك. ما عرف واش نمشي نبلغ به صحابي المراقبة الصحية ولا لا، ولكن حشومه، خليه منو المولى، منو المولى، خليه يدبر راسو. زعما هادشي كله ما شافوش، هادي حسرة. راه شريت يلاه نص كيلو زعما هاد الكمية، وبلا داكشي اللي جبت من قبل، هاد الكمية وبلا اللي كان من قبل، يعني راه déjà شايفو. ولكن هاد الناس سبحان الله عندهم واحد العقلية في شي شكل، حتى حاجة ما تخسر. ايوا راكم عارفين على ما تنهضر، هاد الناس عندهم حتى شي حاجة ما تتخسرش. شي الا لقى يبيع لك التراب والله حتى يبيعوا لك، يبيع لك التراب نيت ويبيع لك اي حاجة كيف ما بغات تكون. هاد الناس اللي عايش وسطهم زعما في هاد ال village هذا صعاب صعاب، ما تيتحدوش، تابعين غير الفلوس، ما عندهم غرض، دوماليين. الله يهدي ما خلق. صح.